اهلا وسهلا بكم في قناتي هنور ارت. النهارده هعمل شنطه بخيط جديد اول مره استعمله. الخيط دوت خيط ميتاليك، خيط مصنوع من الجلد الصناعي. في نوع تاني من الخيط مش بيلمع، هو بيكون مط وبرضه بيكون من الجلد الصناعي. زي ما احنا شايفين دي مواصفات الخيط واسمه والوزن والطول وطريقه غسل الخيط. في نوع تاني من الخيط بيكون جلد صناعي اللي هو اللون الأحمر بس مش بيلمع. إن شاء الله اشتغل بيه معاكم في موديل تاني. أما بالنسبة لخيط النهاردة فبيكون عرض الخيط بالظبط كده 2 سنتيمتر. أما لما بيتبرم وبيتلف بالشكل اللي هو موجود بيه بيكون عرض الخيط سنتيمتر واحد بس تقريبا يعني. هشتغل على كنفة بلاستيك مربعات كبيرة 4 مللي، ودي هتكون أبعاد البلاستيك. وبالنسبة لطول الشبك هيكون 36 سنتيمتر. مقاس الشنطة طبعا هيكون صغير. أول حاجة بعملها بسحب الخيط تقريبا كده بالظبط نص متر أو أقل من كده، وتكاد دي تكون أهم معلومة في الفيديو وهتعرفوا ليه لازم يكون الخيط قصير. مش بستعمل خيط طويل أبدا، وهتشوفوا في نهاية الفيديو ايه اللي ممكن يحصل للخيط لما بستعمل خيط طويل. خيط الجلد الصناعي محتاج معاملة خاصة علشان ما يفقدش المزايا اللي فيه ويحافظ على نفس الشكل اللي هو جاي بيه. بالنسبة للغرزة بدخل الإبرة في أول مربع موجود في الزاوية وأبدأ أعد من أول هنا 1 2 3، وبعدين بسحب الخيط، وده بيكون شكل أول جزء في النمط الغرزة. بعد كده بدخل الإبرة في المربع اللي جنبيه على طول بنفس الميل اللي بدأت بيه. شايفين في المربع ده بسحب الإبرة واسيب المربع اللي في النص وادخله من الناحية التانية. بعمل خط بالعرض على 3 مربعات بميل، وده بيكون شكل نمط الغرزة الأساسي. بكمل بدخل إبرة في المربع اللي أنا سبته فاضي في الأول، المربع اللي في النص، واسحب الخيط وأعد 3 مربعات بنفس الطريقة اللي عملتها في أول غرزة. من أول هنا 1 2 3، ده كده الميل اللي أنا هكمل فيه الغرز. طيب أسحب الخيط من المربع رقم 3 وأكرر أعمل غرزة بالعرض من تاني مربع من الناحية دي وأعديه من الناحية التانية. قدر الإمكان بحاول إن أنا أحافظ على فرد الخيط وإن هو يكون واخد نفس الشكل. ده كده شكل النمط لو غرزتين. ممكن أكمل الصف ده للنهاية بنفس الترتيب. لو عايزة أعمل تاني صف هبدأ منين؟ لو هعمل تاني صف هبدأ من هنا من تحت الخيط المربع الموجود في النص، وأعد 3 مربعات وأسحب الخيط. بعمل نفس الغرزة ولكن في اتجاه مختلف أو في الصف التالي. بدخل الإبرة في المربع اللي جنبيه على طول وبسحب الخيط. شكل الخيط اتغير معايا فبرجع أعدل الخيط مرة تانية من الناحية التانية من وراه، وبعدين برجع أكمل الغرزة وبسحب الخيط بعد 3 مربعات بنفس الميل اللي بدأت بيه. طيب عايزة أرجع تاني أعمل هنا غرزة في النص. بدخل الإبرة في المربع الموجود تحت الغرزة، المربع الفاضي دوت، وبسحب الخيط وبعمل هنا غرزة على طرف البلاستيك بنفس الميل وبنفس الطريقة اللي بدأت بيها في البداية. وبحاول بقدر الإمكان إن أنا أفرد الخيط ويكون كلهم بنفس الشكل. فاضل هنا غرزة عايزة أعملها هتكون تحت الخيط في المربع اللي في النص. متبقي معايا بس مربع واحد في الطرف فهدخل فيه الإبرة، وهتتعمل الغرزة على مربعين 2 بس مش 3، لأن ده اللي متبقي معايا في نهاية الصف، وده هيكون شكل الغرز. وده شكل النمط لما يكون في صفين من الغرز. هكمل الغرز واتجه ناحية الأطراف البلاستيك علشان تشوفوا نهاية الصف هتكون شكلها عامل ازاي، وهشتغل برضو بالغرز في نص الشبك علشان تشوفوا الطريقتين هيكونوا عاملين ازاي. طيب انا هنا بكمل الغرزة لغاية نهاية اطراف البلاستيك، وهتنتهي مرة بوجود 3 مربعات فهتكون بالشكل ده، ومرة تانية هتنتهي بوجود مربعين 2.
ودي الميزة لما يكون البلاستيك عبارة عن أطراف مستقيمة، ما يكونش فيه منحنيات. اشتغلت الغرز دي قبل كده معاكم، كان فيه منحنيات وكان الموضوع في كل منحنى بينتهي نهاية مختلفة. فهنا هنلاقي ان النهايات هنا متشابهة، يعني اتبقى مربعين عملت غرزة على مربعين، اتبقى 3 هكمل على 3، وهنلاحظ ان النهاية كلها متشابهة. هنلاقي ان اطراف البلاستيك من كل ناحية هتكون متشابهة. دلوقتي هعمل الغرز في اتجاه واحد، هكمل صف واحد لغاية نهاية الصف. بعد كده بعد ما يخلص الصف دوت هعمل الصف اللي بعديه. فشوفي الطريقة المفضلة ليكي. ممكن تكون الطريقة دي يعني مش هتلخبطك وهتخليكي تكوني شايفة الغرز بطريقة أوضح، فهكملها لغاية نهاية الصف. وهنشوف لما أوصل لنهاية الصف إزاي أرجع تاني للصف اللي بعديه. فعندك طريقتين تقدري تختاري منهم الطريقة الأسهل. بفرد الخيط قدر الإمكان وبحاول إن أنا أحافظ على الشكل اللي أنا بدأت بيه. ولما بوصل لنهاية الصف هيتبقى معايا هنا مربعين 2 في نفس الاتجاه. ده المربع التاني، بدل ما اشتغل في 3 اتبقى معايا 2 بس، مفيش 3. فهشتغل على المربعين 2، هعمل عليهم الغرزة بالشكل ده. وعايزة ابدأ بقى في الصف التاني، هبدأ منين؟ ممكن ابدأ من الناحية دي، ممكن ابدأ من الناحية التانية، بس في نفس المربع هبدأ اعمل اول غرزة في الصف التاني. متبقي معايا هنا مربعين 2 بس في الصف ده، فهعمل فيه اول غرزة في الصف التاني. طيب عايزة اكمل، هروح عند التالت مربع من هنا وادخله في نفس المربع اللي بدأت بيه الصف التاني، واعمل الغرزة بالشكل ده. بعد كده هيبقى الغرز هتبقى سهلة، لان انا عندي مربعات كافية اقدر اشتغل فيها الغرز بالنمط اللي انا بدأت بيه. وصلت لنهاية الصف التاني. الصف التالت بعد كده هيبدأ بنفس الشكل اللي بدأت بيه الصف الأول والصف التاني. هيبدأ وينتهي بنفس الشكل. ونلاحظ هنا ان دايما بيتبقى يا اما مربعين 2 يا اما 3، وكلهم بياخدوا الشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي، سواء كنت هتجه من الناحية دي او من الناحية ديت. طيب احنا دلوقتي خلصت الغرز في معظم اجزاء الشنطة، فاضل الاطراف. بالنسبة هنا للجوانب، وهبدأ اتكلم عن مشكلة انك تستعملي خيط طويل. لما بتستعملي خيط طويل الخيط اللمعة اللي فيه بتروح، وهتلاقي ان طرف الخيط هنا شايفين بهت، اللون بتاعه راح، اللمعة بتاعته اختفت، لان انا هنا كنت مستعملة خيط طويل. فانا هضطر ان انا اقص الغرز وافكها اللي انا اشتغلت بيها بخيط طويل علشان اصلح العيب ده. بس انا هنا عايزة اوضح الفرق بين شكل الخيط لما تشتغلي بخيط طويل ولما بتشتغلي بخيط قصير. الخيط القصير بيحافظ على لمعة الخيط. فهنا طبعا الالوان بهتت، فهضطر ان انا افكها. نرجع تاني لطرف البلاستيك، هكمل فيه الغرز بالشكل اللي احنا بدأنا بيه. صفوف الغرز هنا هتكون قصيرة وهيكون الشغل فيها اسرع، بس يهمني انكم تشوفوا لما بوصل لطرف البلاستيك الغرز هتنتهي ازاي.
ملحوظة بس صغيرة في أطراف البلاستيك، شايفين هنا بتبقي مربعين، فبعمل الغرزة على مربعين اتنين، وهنلاحظ ان هي نفس النهاية دي بتكون في كل اتجاه من اتجاهات البلاستيك، ان بيتبقى معايا مربعين اتنين يا اما تلاتة فقط، وكلهم بياخدوا نفس الشكل. وصلت لزاوية البلاستيك، اتبقى 3 مربعات، وعملت اخر غرزة مائلة من الناحية التانية 3 مربعات بالعرض. هنا الخيط قصر معايا، فبسحب الإبرة من الناحية التانية وبسحب الخيط علشان ينتهي بالشكل ده زي ما احنا شايفين دلوقتي. طيب طرف الخيط بينتهي ازاي؟ بسحبه تحت الغرز بالإبرة بالشكل ده، وممكن أخيطه بالإبرة والخيط لو ده مناسب اعمليه. طبعا أطراف الخيوط لاحظي الفرق لما تشتغلي بخيط قصير وخيط طويل، شايفين اللمعة بتاعة الخيط الطويل اللمعة اختفت، والخيط القصير بيحافظ على لمعته. الخيط الميتاليك محتاج معاملة خاصة، ما يتشدش زيادة عن اللازم، ما استعملش خيط طويل، كتر الاحتكاك بيخليه لمعته بتتغير وبتختفي، فلو استعملته صح هيفضل على نفس الشكل مش هيتغير. طيب وصلت هنا للجزء الخاص بالجوانب، هكمل الغرز بنفس الاتجاه وبنفس الطريقة لغاية لما أوصل لطرف البلاستيك. بكمل الغرز على نفس النمط ونفس الاتجاه لغاية لما بوصل لطرف البلاستيك الموجود في الجوانب، وبكمل لغاية لما بيفضل معايا مربعين اتنين في نهاية الصف أو تلاتة. كل صف بينتهي حسب المتبقي معايا من مربعات، وبكمل عليه الغرز زي ما هنشوف. أبدأ أعمل الصف التاني من الغرز، بيبدأ بالشكل ده وبيكمل هنا عند الأطراف على مربعين اتنين زي الصف اللي قبليه، وبكمل وأشوف اللي متبقي معايا ايه وبكمل عليه الغرز. غالبا وعادة وفي كل الأطراف هينتهي معايا يا إما تلاتة يا إما اتنين، فبكمل الغرز ومش هنلاحظ إن في اختلاف في نهاية الغرز من كل اتجاه.
هتنتهي الغرز في الأطراف البلاستيك الموجودة في الجوانب بنفس الشكل وبنفس الترتيب الموجود في الجزء الأساسي من الشنطة. مش هيكون في اختلاف كبير. أنا بس هنا عايزة أوريكم إن هي متشابهة، وكل طرف نفس الكلام أنا بكرره. هتكون الغرز بتنتهي بمربعين أو 3 مربعات. وبالنسبة للزوايا ممكن تنتهي على 3 مربعات أو مربعين. هنا هتنتهي على مربعين، ومن الزاوية التانية انتهت على 3 مربعات، وبكمل الغرز بنفس الشكل. نخلي بالنا ان الغرز تكون مكتملة في كل اجزاء الشنطة، ما يكونش فيه غرزة نسياها او غرزة لسه ما خلصتش، لان في النهاية بعد تركيب البطانة بيبقى صعب جدا ان انا ارجع تاني اكمل غرزة لسه ما كملتهاش. طيب المرة دي انا ما ربطتش الحلقة المعدنية في البداية، لا انا هنا كملت الغرز، بعد كده هبدأ اركب الحلقة المعدنية. والسبب ان انا عندي مربعات او عندي فراغات كافية ان انا ادخل فيها الابرة واسحبها من الناحية التانية من غير ما يكون في ضغط على البلاستيك او على الخيط. فهنا هربط 3 ربطات للجانش، وهدخل الابرة بين الفراغات الموجودة من الناحيتين، وبشد على الخيط بعد ما انتهي، لان ده جزء يعني مهم جدا ان الجانش يكون ثابت، ما يكونش فيه اي خلل، او ان هو ما يريحش معايا بعد كده وما يتفكش. وطرف الخيط بيدخل ما بين الغرز من الناحية التانية علشان يثبت. بعد ما انتهيت ببدأ اعمل غرز على الاطراف البلاستيك الموجودة فوق، وبلف الخيط حوالين كل مربع موجود فيه الأطراف البلاستيك، بلف الخيط حواليه علشان أغطي البلاستيك تماما بالخيط، وبعمل ده من الناحية التانية. في الجنب ده كنت اشتغلت بخيط طويل، فلمعة الخيط زي ما احنا شايفين راحت، ما عجبتنيش، فاضطريت ان انا اجيب المقص وابدأ ان انا اقص الخيط. دي مشكلة انك تستعملي خيط طويل، الخيط مع كتر الاحتكاك لمعته بتروح. يمكن الكاميرا مش موضحة كل التفاصيل الخيط، بس ده اللي بتلاحظيه لما بتشتغلي بخيط طويل. هبدأ أقص من هنا الخيط وأفك الغرز، وهرجع أعملها تاني بخيط تاني، لأن لمعة الخيط بتتغير. وكان في جزء تاني برضو عندي هنا في الشبك، كنت استعملت خيط طويل، عايزاكم تشوفوا هنا الفرق. لمعة الخيط اتغيرت في الجزء اللي أنا ماسكاه بإيدي دلوقتي، لمعة الخيط اختفت مع الغرز، بسبب ان الخيط كان طويل عن اللازم، كنت مستعملة تقريبا متر، فلما وصلت لنهاية الخيط اللمعة اختفت مع كتر الاحتكاك ومع الغرز. فالجزء ده برضو
هفك الخيط وافك الغرز وارجع اعملها مرة تانية. زي ما احنا شايفين فكيت الغرز وعملتها بخيط من اول وجديد. فمن البداية لما بشتغل بخيط قصير نص متر او اقل من كده علشان احافظ على لمعة الخيط. بالنسبة لأطراف الخيوط بدخلها تحت الغرز، بسحبها بالإبرة زي ما وضحت قبل كده. والطريقة التانية ان انا ممكن اخيطها، علشان انا هنا قصيت كتير وفكيت غرز وعملت غرز، فالاطراف هنا معايا كانت زيادة. بس لو بدأتي صح من الاول واستعملتي نص متر مش هيظهر معاكي مشكلة اطراف الخيوط الزيادة. بحاول ان انا اخيط على اطراف الخيط، ما دخلش الابرة في كل الخيط لان هو بيكون سميك وبيكون تقيل على الابرة. فبخيط بلطف، مجرد بس ان انا اثبت اطراف الخيوط مع بعضها. والطريقة التانية ان انا اسحبه تحت الغرز بتكون اسهل من كده. بس هنا كانت اطراف الخيوط قصيرة او قصيتها زيادة، فمعرفتش ان انا اسحبها تحت الغرز بشكل مناسب فخيطتها مع بعضها. دي اطراف الخيوط والطويلة طبعا زي ما وضحت قبل كده. لما بتستعملي خيط قصير بيفضل محافظ على لمعته، فنخلي بالنا من الغلطة دي ما نعملهاش. هبدأ دلوقتي اجهز البطانة، احط عليها الشنطة وبعدين ابدأ اقص البطانة حوالين الشبك. وانتبه لفكرة ان انا اسيب حوالي 2 سنتيمتر من كل ناحية كمسافة عشان اقدر اتني القماش واعرف اخيطه من كل ناحية. بثبت البطانة على الشبك، من كل جزء بحط دبوس علشان بس يكون المكان ثابت ما يتغيرش معايا اثناء الخياطة. هحتاج ان انا احط 3 ابر، والجزء الاخير انا هشتغل فيه فهثبته مع الخياطة. الفكرة في تثبيت الابر هي فكرة يعني تثبيت البطانة علشان ما تتحركش اثناء الخياطة. احيانا وانتي بتشتغلي في جزء معين من البطانة بتلاقي البطانة اتحركت من مكانها وشكل البطانة في النهاية في خلل وفي مشكلة. هستعمل إبرة وخيط خاصين بالملابس. بعد كده أبدأ أتني أطراف القماش وأخيط البطانة من كل ناحية. القماش الموجود في الزوايا ببدأ أقصه بعد ما أوصل للجنب بتاعه. يعني أنا دلوقتي عايزة أتني فمش هعرف أتني، فهحتاج إن أنا أقص حتة صغيرة جدا على قد ما أنا محتاجة، ما أقصش أزيد من كده، وأبدأ أتني القماش وأكمل خياطة.
وانا بخيط مش محتاجة ان انا ادخل ابرة في الغرزة الجلد كلها، بدخلها بس في طرف الخيط، وبكمل الغرز لغاية النهاية. وده بيكون شكل البطانة بعد ما بتتخيط كلها. الخطوة اللي بعد كده هي خطوة ربط جوانب الشنطة. فبجيب الإبرة والخيط، بيكون قصير على نفس الطول اللي بدأنا بيه 50 سنتي أو أقل من كده، وبدخل الإبرة في أول مربع موجود في الزاوية في الشنطة، وبعدين بدخله في المربع المقابل ليه، وطرف الخيط بثبته بإيدي لأنه هيدخل ما بين الغرز، وبكمل الربط ما بين الجوانب بنفس الطريقة. بعد 3 غرز بمسك أطراف البلاستيك مع بعض، وبعدين ببدأ أخيط بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي. بدخل الإبرة في المربعين مع بعض وبسحب الخيط، وطرف الخيط زي ما احنا ملاحظين ان هو بيدخل ما بين كل الغرز. لما بوصل لآخر غرزة في الجنب، بوصل لأطراف البلاستيك، ببدأ أعمل غرز حوالين الأطراف البلاستيك الموجودة في الشنطة. بلف الخيط حوالين كل مربع موجود في الزاوية بالشكل اللي احنا شايفينه ده دلوقتي، زي ما عملت قبل كده في جوانب الشنطة. هنا بعمل آخر غرزة في الربط، وبخلي بالي ان في خيط موجود في الزاوية، فبدخل الإبرة بحذر وبسحب الإبرة من غير ما اقطع البلاستيك. ببطء بحاول ان انا اسحب الإبرة والخيط بالراحة علشان ما اقطعش البلاستيك. بعد ما بخلص آخر غرزة في الزاوية بسحبها واحدة واحدة بالتدريج علشان ما اضغطش على البلاستيك. بعد كده بكمل الغرز حوالين الأطراف البلاستيك.
بعد ما خلصت الغرز بقص اطراف الخيط وبفك البطانة من فوق بس في الاجزاء اللي فوق، وبدخل جواها اطراف الخيط. الجزء ده من البطانة انا فكيته بس علشان هو كان قصير شوية وكان مش مظبوط، فبعدله هخيطه تاني عشان يكون زي الجنب التاني. اما في الجزء دوت فبقص طرف البطانة علشان ادخل تحتيه طرف الخيط واخيطه وارجع مرة تانية اخيط البطانة. الجزء دوت محبتش افك البطانة لان الخياطة هتكون صعبة، فدخلت اطراف الخيط تحت البطانة بالابرة، زقتها لجوه، وهعمل مثلا غرزتين او 3 للتثبيت. بحدد مكان للقفل المعدني ولازم يكون في النص بالظبط، وبعدين بضغط عليه علشان يدخل جوه. بعد هنا الغرز في الجوانب علشان تكون قد بعض بحيث ان القفل يكون موجود في النص بالظبط، وابدأ اضغط عليه. القفل المعدني بيكون معاه 3 مسامير، 3 مسامير بيتربطوا من الناحية التانية من جوه الشنطة. وانا بربط المسامير الافضل ان انا احط قماش ناعم تحت الشنطة علشان الجلد ما يحتكش بحاجة ناشفة ولمعة الخيط تتغير. باقي ربط المسامير ربطت وانا حاطة قماشة تحت الشنطة. متبقي هنا دلوقتي معايا الجزء التاني من القفل، بحدد ليه مكان مناسب، بعد كده بدخله في الشنطة ما بين الغرز، وابدأ اتني الاطراف المعدن من جوه تحت البطانة بعد ما بتأكد من مكان القفل وان هو موجود بشكل صحيح والشنطة بتقفل مظبوط. دلوقتي انا انتهيت من الشنطة، فاضل بس اركب السلسلة. في فكرة بسيطة في السلسلة هعملها معاكم لو متوفر عندك نفس النوع من السلسلة. الفكرة فيها ان انتي ممكن تركبي الجانش في اطراف السلسلة، بحيث انك ممكن تفكيها او تبدلي السلسلة بنوع تاني، او ممكن تعمليها ثابتة ما تتفكش. كل ده ليكي حرية الاختيار انك تختاري نوع السلسلة وطريقة دخولها في الجوانب.
فأنا هنا هعمل الجانش في الناحيتين في أطراف السلسلة، وبعدين بعد ما بقفل المعدن عليها وبثبتها بالشكل ده ببدأ أجيب طرف الخيط وأدخله ما بين الحلقات المعدن الموجودة في السلسلة. هي دي يعني فكرة بتدي شكل لطيف للسلسلة، انك تدخلي الخيط ما بين كل حلقة معدن موجودة في السلسلة، وممكن ما تعملهاش، يعني هي بس مجرد فكرة، وهنشوف في النهاية هتكون شكلها عامل ازاي. الأسهل والأسرع انك تستعملي الإبرة، وأنا هكمل بيها بعد كده لغاية لما أوصل لنهاية السلسلة. وصلت هنا لاخر حلقة ببدأ الف الخيط حواليها بالشكل دوت، وبعد كده بدخل الابرة تحت الخيط علشان اقص طرف الخيط. انتهيت من عمل السلسلة المعدن وعدلت الجنش، كان مش معدول من الناحية التانية، وده بيكون شكل السلسلة. ولو في مقاس اصغر من كده اكيد هيكون شكله افضل ويكون مناسب مع حجم الشنطة، لان الشنطة صغيرة. ممكن استعمل برضو نوع تاني من السلسلة دي، بقى حاجة حسب المتوفر عندك وحسب ذوقك واختيارك، وده بيكون شكل الشنطة في النهاية. جربت شكل تاني من السلسلة المعدن، السلسلة الرفيعة، لقيت ان شكلها ألطف مع الشنطة ومتناسبة مع حجم الشنطة، لان حجم الشنطة صغير.
هعمل دلوقتي شنطة تانية بخيط مختلف عن الخيط اللي استعملته في الأول، وهعمل غرزة جديدة، والخيط دوت هيكون ده مختلف مش بيلمع، هو خيط مط. الخيط اللي استعملته قبل كده كان ميتاليك، وكان في داخل في تكوينه جليتر او يعني مكونات الجليتر، وكان لامع جدا. اما الخيط بتاع النهارده هيكون في لمعة الجلود، لمعة الجلد الطبيعي، ولكن هو في الحقيقة هو جلد صناعي. واشتريت الخيط من عند الأستاذ مصطفى خليفة، هو ليه جروب على الفيسبوك. بالنسبة للموجودين برا مصر ممكن تلاقوا الخيط موجود في المتاجر الإلكترونية المشهورة، وتبحثوا عنه بالاسم والصورة، ده اسمه ودي المواصفات بتاعة الخيط وطول والوزن وكل التفاصيل دي. مهم جدا تتابعوا معايا طريقة ربط الجوانب بتاعة الشنطة لما اوصل الجزء ده، لان هي هتكون مختلفة تماما عن كل ربط الشنط اللي انا عملته قبل كده، وهيكون فيها حيلة او تركاية جديدة اول مرة اعملها. فياريت لما اوصل للجزء ده تكونوا متابعين معايا ازاي بربط اجزاء الشنطة، والغرز هتكون شكلها عامل ازاي. نرجع تاني للخيط. عرض الخيط حوالي سنتي وتمانية ملي، ده لما يتفرد، ولما بيتبرم بيكون سمك الخيط او عرض الخيط نص سنتيمتر او 6 مليمتر بالظبط كده. طيب الخيط فيه مطة بيتمط عامل زي الاسترتش، بس ما تشدهوش قوي، يعني لما تتعاملي معاه تتعاملي معاه معاملة خاصة، بلاش الشد زيادة عن اللازم. ولما تقصي الخيط يكون بالظبط نص متر، وما تزوديش عن كده. عايزة تقللي عن نص متر قللي. بالنسبة لطول الشباك 36 سنتيمتر، والمقاسات كانت موضحة على الشاشة، والمربعات مربعات كبيرة. طيب هسحب الخيط على الإبرة. لما أبدأ أشتغل الغرز هسيب أول صف موجود في الطرف هنا من الناحية دي، وهسيبه من الناحية التانية، هخليه ليه غرزة مختلفة شوية لما أوصل لربط الجوانب، فمش هشتغل فيه دلوقتي. وهبدأ في الجزء البلاستيك من هنا، مش هبدأ من الجزء القلاب، لا أنا هبدأ من الجزء اللي هو بيكون من جوه الشنطة. يعني أنا لما أقفل الشنطة دلوقتي، ده الجزء اللي أنا ماسكاه بإيدي اللي هو بيكون من جوه، هبدأ أشتغل فيه الغرز. طيب دي بتبقى نصيحة ليكي لو انتي لسه بتجربي غرزة جديدة وبتكون الغرز لسه مش بتظبط معاكي، فابدأي من جوه الشنطة، ما تبدأيش من عند القلاب. اسحب الخيط من المربع التالت بالعرض، وابرم الخيط، واعد من اول ما دخلت، من اول هنا 1 2 3 4 5. عند المربع رقم 5 هسحب الخيط. لما اسحب الخيط بفرده، مش بفرده لا ببرمه، ابرم الخيط اخليه بالشكل اللي احنا هنشوفه دلوقتي. ودي يمكن اكتر حاجة بتاخد وقت في الغرزة ديت، هي برم الخيط. يعني لما بتعملي اول صفين بيكون الموضوع صعب شوية، لما بتكملي هتلاقي ايدك اتعودت على الخيط، وهتلاقي نفسك بقيتي سريعة. بس في الاول بياخد وقت شوية زيادة عن اللازم. بعد ما سحبت الخيط هبدأ اعمل غرزة بالعرض من اول المربع ده بشكل عمودي. هعمل غرزة بشكل عمودي، وبرضو هبرم الخيط وبعدله من ورا البلاستيك، من ناحية الجزء الخلفي للبلاستيك. ابرم الخيط واعدله بايدي، وبعد كده بشده. لما بعمل كده الخيط بيتبرم كويس وبيدي شكل لطيف. طيب هدخل الابرة فين؟ هدخل الابرة بالعرض في الغرزة اللي بعدها على طول. هنا انا برمت الخيط مسكته بالشكل ده، هبدأ ادخل الابرة هنا في المربع ده. شايفين هم على 3 مربعات، يبقى الغرزة اللي بالعرض على 3 مربعات. الغرزة شبه حرف تي، بس الحرف يعني طويل شوية. هوضح لك النمط، والنمط ده هيكون شكل الغرزة الأساسي اللي هكمل بيه لغاية آخر الشنطة. طيب لما اجي ابدأ في الغرزة اللي بعدها على طول هدخل الإبرة من هنا من المربع الموجود في النص، واسحب الخيط وبعدله بالإبرة. يعني أنا لما أبرم الخيط ألاقي إن في شد شوية أو مش مظبوط، بعدله من الإبرة وبعدين أبرمه، وأعد برضو 5 مربعات. المربع الأول من أول دخول الخيط، من أول هنا 1 2 3، ده 3، وبعدين 4 و5. عند المربع رقم 5 أسحب الخيط وأكرر الغرزة زي ما عملتها أول مرة بالظبط، وهتكمل الغرز لغاية نهاية الصف بنفس الشكل. بس هيكون في اختلاف في الصفوف اللي بعد كده، فخليكي متابعة معايا لما أكمل
لما ابدأ في الصف التاني هيكون في اختلاف في بداية ونهاية الغرز. هنا انا سحبت الخيط بالعرض. لاحظين هنا ان انا برمى الخيط ماسكاه مبروم وشداه علشان لما اسحبه يتسحب بالشكل ده، ما يكونش فيه اي شكل مش منظم، واكمل لغاية نهاية الصف. طيب لما اجي اكمل بقى، او لما اجي ابدأ في الصف التاني، هل هبدأ 5 مربعات بالطول؟ هل هرتفع 5 مربعات؟ لا، انا هرتفع بشكل مختلف. هرتفع بعد 3 مربعات. بعد بداية اول مربع من اول دخول الخيط، وده شكل الغرز من الناحية التانية. طيب سحبت الخيط من الطرف من اول مربع، وطبعا ببرم الخيط واعد من اول دخول الخيط هنا 1 2 3 واسحب الخيط. الغرزة دي بتفكركم بحاجة عملتها قبل كده، لو حد فاكر يقولي، لان انا عملت حاجة شبهها بس كانت بميل شوية. طيب سحبت الخيط بعد 3 مربعات، وبعدين هرجع اعمل غرزة بالعرض على 3 مربعات بشكل ايه؟ بشكل افقي. يبقى انا برتفع رأسي، بعد كده بعمل غرزة بشكل افقي على 3 مربعات. هنا بدأت 3 بس هكمل 5، هكمل الغرز كلها على 5 مربعات. طيب يبقى انا هنا سحبت الخيط بالعرض وببرم اول خيط بالشكل دوت، وبعدين برجع اكمل الغرز على 5 مربعات. انا هنا سحبت الخيط ببرمه من الناحية التانية. مهم جدا هتلاحظوا ان انا دايما بعمل كده، لان دي الخطوة دي بتعدل الخيط وبتخلي شكله حلو. طيب هعد من اول فين؟ من اول ما سحبت الخيط، ده اول مربع ده، وبعدين 2 3 4 5 اسحب الخيط من المربع رقم 5 وابرم الخيط. شايفين ماسكه الخيط ازاي؟ ماسكاه مبروم علشان لما يتسحب وهو مبروم وياخد شكل كويس. لو شديتي زياده عن اللازم البلاستيك هيبان وهيكون شكله مش حلو. طيب وانا بسحبه لقيته مش معدول، هظبطه بالابره او هفرده او هعيد برم الخيط مرة تانية لغاية لما شكل الخيط يتظبط معايا. بعدله بالإبرة بيكون أسهل، لأن إبرة التنظيف هي مش بتخرم الخيط. طيب سحبت الخيط بقى هنا بالعرض، هبدأ أكرر الغرزة بالعرض بالشكل دوت، وبرضو براعي موضوع برم الخيط. أنا هنا نسيت طبعا أنا أبرمه، فسحبته مرة تانية وأبرمه مرة تانية، وبعدين بسحب الخيط وأعمل غرزة بالعرض، وهكمل الصف بنفس الغرزة. 5 مربعات بالطول، ارتفع 5 مربعات بالطول، وبعدين 3 مربعات بالعرض بالشكل ده. لما اجي اعمل الغرزة اللي من هنا من الناحية دي هرتفع 3. طيب لما اجي هنا 5 3 وبعدين 5 وبعدين 3، يبقى مرة 5 ومرة 3. ده شكل الغرز لما تكمل، مرة 3 ومرة 5 كبداية الصف. 5 و3 بس هكمل 5 زي ما احنا شايفين هنا، ان هنا البداية كانت عاملة ازاي، وهنا مرة 3 ومرة 5، وبكمل باقي الغرز على 5 مربعات بالطول و3 بالعرض. لما بوصل لنهاية الصف هيكون شكل الغرز عامل ازاي؟ هتكون زي البداية، يا اما هتنتهي على 5 مربعات او هتنتهي على 3. مفيش ارقام تانية محتمل ان هي تنتهي عندها. الفكرة هنا دلوقتي لما بيخلص الخيط وبسحب خيط جديد، فانا باخد الخيط دوت علشان اثبته. هعمل ايه؟ هجيب ابرة التنظيف وادخلها في اقرب غرزة موجودة عندي. يبقى هدخل الابرة هنا في اقرب غرزة من ظهر الشنطة، وبعدين هدخل فيها طرف الخيط الجديد اللي انا لسه سحباه. بحاول بلطف ان انا ما اقطعش الجلد، وبعدين بسحب طرف الخيط بالشكل دوت، وبعدين اخر حاجة بسحب الابرة. بسحبها بلطف برضو، انا كده ايه كأن الخيط اتربط معايا، وبظبط الطول. ارجع بقى هنا اكمل الغرز لغاية لما اوصل لنهاية الصف. هنا عديت 5 مربعات بالطول، بعد كده هعمل غرزة بالعرض. اتبقى معايا 3 مربعات. طب فين اول مربع؟ انا شايفة 2 بس. اول مربع بيبدأ من
من هنا من تحت الخيط. يبقى ده كده اول مربع، بسيب التاني وبعدين ارجع اسحبه من المربع التالت اللي هو اخر مربع موجود في الصف، وقبل ما اسحب الخيط ابرمه واعدله من الناحية التانية علشان يتسحب وهو مبروم وشكله يكون مظبوط. برضو اي مشكلة بتحصل او اي حاجة بتبقى مش مظبوطة بعدلها بالابرة وبسحب الخيط بالشكل ده. طبعا عشان الغرزة قصيرة فكان سهل ان انا ابرمها. طيب الصف اللي بعديه هينتهي ازاي؟ هينتهي على 5 مربعات، وهيكون ده شكل الغرز في النهاية. يبقى بداية ونهاية الغرز هتكون متشابهة، يا اما هينتهي على 3 او ينتهي على 5 مربعات. وصلت للطرف هبدأ اعمل غرز حوالين الاطراف البلاستيك علشان اغطي البلاستيك تماما بالخيط، وبرضو بحافظ على برم الخيط زي ما انتي ملاحظة كده ان انا ماسكاه بصوابعي علشان يفضل مبروم وما يكلكعش معايا وما يديش شكل مش حلو. فانا عايزة يكون شكل الخيط شكله لطيف وانا بشتغل. يمكن تكوني شايفة ان ده صعب، بس لما تتعودي وتشتغلي يعني صفين 3 هتلاقي ان انتي بقيتي سريعة، وهتلاقي الغرز ماشية بشكل اسرع وبشكل احسن كمان. هكمل الغرز بنفس الطريقة على الطرف البلاستيك. اجي بقى هنا عند الجوانب، ابدأ اجيب الحلقة المعدن او الجانش واعد 5 مربعات من فوق لتحت، وبعدين اسحب الخيط. بسحب الخيط، بثبت طرف الخيط بايدي من الناحية التانية، وبحافظ على الخيط ان هو يكون مبروم وانا بشتغل، وابدأ اربط الحلقة المعدن، وطرف الخيط اللي انا ماسكاه بايدي ده هيدخل ما بين الغرز علشان يثبت وما يتفكش معايا. بعد ما انتهيت من الربط هدخل الإبرة في الطرف من فوق، وابدأ اعمل غرز على الفراغات الموجودة فوق الجانش او فوق الحلقة المعدنية. الغرز هتكون غرز مستقيمة او غرز عمودية، وبحافظ دايما على برم الخيط. يبقى الملحوظة المهمة هنا ان انا بدخل الإبرة في غرز الربط، وبتنتهي عند المربعات الموجودة في اطراف البلاستيك لغاية لما اعمل غرز بالطول بالشكل اللي احنا شايفينه ده. الصفين الموجودين في الأطراف مش هشتغل فيهم دلوقتي، هسيبهم في الآخر. يبقى أنا هنا بشتغل الغرز في المربعات الموجودة في النص فوق الجانش على طول. أما المربعات أو الصفين الموجودين في الأطراف مش هشتغل فيهم، هسيبهم للآخر. انتهى بالنسبة لي الجزء الأول من الغرز. هبدأ أشتغل تحت الجانش، هبدأ من أول برضو غرز الربط. طيب كالعادة بحافظ على ان الخيط يكون مبروم. هنا الغرز بقى هبدأ اشتغل الغرز بتاعتي اللي انا اشتغلت بيها في الشنطة. بعد 5 مربعات من بداية دخول الخيط، وبعدين بسحب الخيط من المربع رقم 5، وابدأ اعمل غرزة بالعرض بالشكل اللي احنا بدأنا بيه. ممكن نرجع للنمط برضو لو احنا مش فاهمين الغرزة هتكون عاملة ازاي. بكمل الغرزة 5 مربعات بالطول و3 بالعرض لغاية لما بوصل لنهاية الصف.
هنا فاضلي 3 مربعات. اول مربع بيكون تحت الغرزة، والمربع التالت بيكون هنا عند نهاية الصف. انا هنا بقى هكمل الغرزة بطريقة مختلفة شوية، ان انا هسحب الخيط بالعرض الاول من نص الغرزة بالشكل ده، وبعدين هعمل الغرزة التانية بالطول. يبقى انا لو انا عايزة اشتغل الغرز دي بالعرض، هشتغل منين او هبدأ منين بالعرض؟ هبدأ من المربع الموجود في النص في الغرز الطويلة. لو دي صعبة ابدأي زي ما بدأت في الاول، بس انا هنا بوضح لك ان هي ليها طريقتين، ممكن تعملي غرز بطريقتين. ده لو عايزة تشتغلي بالعرض. طيب الخيط هنا قصير وانا عايزة اكمل اخر 3 مربعات موجودة عندي. هسحبه ازاي؟ همسك الابرة بالعكس وادخلها من الناحية التانية، هدخلها من هنا وابدأ اسحب الخيط وابرمه. بيكون البرم سهل جدا لما بيكون الخيط قصير، هو هيتبرم لوحده، لان هي الخيط زي ما احنا شايفين قصير جدا، فهينتهي بالشكل ده. وهكمل الغرز بنفس الطريقة. خلصت الغرز خلاص. ده هيكون شكلها. جبت خيط قصيته بالطول، والخيط دوت انا محتاجه له بس علشان اغطي الفراغات الموجوده في الجناب. انا سحبت الخيط من اول مربع في الزاويه، عايزه اثبت الخيط. هسحب الابره في اي غرزه قريبه من الناحيه التانية بالشكل دوت، وبعدين هدخل فيها طرف الخيط اللي انا جبته في الاول. الخيط ده مقسوم بالطول نصين، يعني الخيط ده رفيع عن العادي. احنا قلنا ان عرض الخيط 2 سنتي تقريبا، فانا هنا قصيته خليته يعني سنتي. وبسحب الخيط وابدا اعمل هنا غرز تغطي الفراغات البلاستيك، ودي خطوه اختياريه، يعني انتي عايزه تعمليها اعمليها. شايفه ان المنظر شكله عادي مفيش مشكله، اوكي. بس انا هنا حبيت ان انا اعمل غرز صغيره كده حوالين الفراغات البلاستيك الموجوده في الجوانب، وهكملها في الجزء ده بس، الجزء الخاص بالجوانب. ولان الخيط قصير فانا بدخل الابره بالعكس من الناحيه دي، وبعد كده بسحبه من الناحيه التانية. لو الخيط طويل اكتر من كده هيكون طبعا يعني اسهل، وهخيط بشكل طبيعي. بس انا يعني ايه عملتها بشكل غريب شويه، فمش لازم تعملي كده، ممكن تجيبي خيط طويل وتشتغلي. وصلنا بقى هنا للمهم، وابدأ اسحب الخيط من المربع الموجود في الزاوية من اول هنا. هجيب الخيط العادي من غير بقى ما اقص بالطول ولا اي حاجة، الخيط اللي انا بدأت بيه الخيط العريض، وهبرمه واثبته برضو من الناحية التانية من جوه. وبعدين هاجي هنا عند الزاوية اشد الخيط بالشكل ده. يبقى الخيط ببرمه وبسحبه بالشكل ده. طرف الخيط بثبته زي ما وضحت قبل كده. لما تبدأي بخيط جديد لازم تثبتي طرف الخيط من اي غرزة قريبة موجودة من الطرف وتسحبيه. بعد ما سحبت الخيط وبرمت الخيط بالشكل ده من اول مربع في الزاوية لاخر مربع موجود في الزاوية في الجوانب، هبدأ اعمل غرز على الاطراف البلاستيك. بدخل الخيط جوه كل مربع موجود في الاطراف، وبحافظ على ان الخيط يفضل مبروم وشكله مظبوط، وبكمل لغاية اخر الصف. وصلت لاخر مربع عندي. هبدأ ادخل الخيط في المربع الموجود في الزاوية من تحت بالشكل ده، وبحافظ على برم الخيط، وده بيكون شكل الغرز في الجوانب.
طبعا كل ده هيتغير، ما تقلقيش من فكرة ان هو هيفضل مشدود، لان هو الخيط اصلا فيه مطة، فهو هيفضل مشدود. نيجي للجزء الخاص بالقلاب. انا هعمل هنا بقى، هبدأ اشتغل الغرز بتاعتي، بس هنا الاختلاف هيكون بالعرض. يعني بعمل نفس الغرز بالطول على 5 مربعات. لما اجي اعمل الغرز اللي بالعرض هشتغل بره البلاستيك، هخلي الخيط يلف حوالين البلاستيك. يبقى انا هنا بشتغل على كام مربع؟ على مربعين مش 3 بالعرض. علشان كده انا سبت الغرزة دي للاخر خالص علشان تكون اوضح. فهنا بشتغل من الجزء الخاص بالقلاب، هعمل 4 غرز بس واوقف، مش هكمل الغرز دي لغاية الزاوية. فهنا بعد 1 من اول هنا، 2 3 4 5، وبعدين بسحب الخيط وبشد الخيط ويكون مبروم علشان يدي نفس الشكل لباقي الغرز. هلف الخيط ازاي؟ زي ما احنا شايفين دلوقتي، ابرمه الاول وبعدين الفه بالعرض حوالين الطرف البلاستيك بالشكل ده. والابرة بتدخل في تاني مربع تحت الغرزة، يبقى الابرة بالعرض بدخلها في تاني مربع تحت الغرزة اللي هي بالطول، واعمل 4 غرز بس في الاطراف من الناحيتين. لما اجي اقفل الشنطة انا عايزة الغرز تكون منتهية قبل الجوانب. ولما اجي اكمل الغرز الفراغات دي هكملها ازاي؟ بسحب الخيط كأني هعمل غرزة جديدة، بس انا مش هعمل غرزة جديدة، انا هسحب الخيط وبعدين اروح ادخله من الناحية التانية عند المربع الموجود في زاوية البلاستيك اللي هو من هنا. شايفين عند المربع ده بسحب الخيط وابرمه واشده بنفس الطريقة اللي عملت بيها الخيط في جوانب الشنطة، وحافظ عليه ان هو يكون مبروم ومشدود. بشده كده بالراحة وبيديني الشكل ده. وزي ما عملت هنا في الجوانب بعمل كده في كل اطراف الشنطة. بدخل الابرة مرة تانية عند الزاوية من هنا وبسحب الخيط لغاية نهاية الطرف البلاستيك. الجزء اللي انا بسحب فيه الخيط دلوقتي ده الجزء اللي هو هيكون من جوه الشنطة، الجزء اللي انا هحط عليه القلاب من جوه الشنطة ده. بسحب الخيط برضو من اول زاوية موجودة فيه لغاية اخر زاوية، وابرم الخيط وحافظ عليه ان هو يكون واخد نفس البرمة والشدة. وبعد كده باجي بقى عند المربعات الموجودة في الاطراف، بلف الخيط حوالين كل مربع موجود في اطراف البلاستيك، وبحافظ على ان الخيط يكون واخد نفس الشكل ومبروم بطريقة صحيحة، واكمل لغاية لما اوصل للناحية التانية. وصلت لنهاية الصف وغطيت لأطراف البلاستيك. هرجع أسحب الخيط، أسحبه من المربع الموجود في الزاوية في الجوانب، وأبرم الخيط وأشده بحيث إن أنا هكرر الخطوات دي في الجوانب. يبقى أخد بالي إن الجزء ده وفي الجوانب اللي فيها خيط طويل ده، الجزء ده هيتربط منه جوانب الشنطة، وهتكون الرابطة هنا مختلفة تماما عن اي رابطة عملتها قبل كده. وده هيكون لسبب هيوضح في الاخر، لان انا لو شرحته دلوقتي مش هتفهموا قصدي. لازم لما اجي اربط هتكلم عن السبب اللي يخليني اسحب خيط طويل على الجوانب من هنا ومن هنا، وبوقف الغرز في الجزء ده اللي هو عند القلاب. بعمل 4 غرز بس وبعدين بوقف. قبل ما اركب البطانة لازم اخيط اطراف الخيط. يعني انا علشان اطمن ان مفيش خيط احتمال يتفك مع الاستعمال او اي حاجة، فانا بقص الخيط الزيادة وبخيطه بالابرة والخيط، خيط ملابس وابرة ملابس. الخيوط الطويلة الموجودة في الزوايا مش بقصها، بحتفظ بيها لان انا هحتاج لها بعد كده علشان اربط الشنطة. يبقى انا بس بقص الخيوط اللي هي بتكون موجودة من نهاية الغرز في الجوانب او جوه الشنطة. اما الخيوط الطويلة اللي هي موجودة في الزاوية بعد كده انا هحتاج لها علشان اربط بيها كل جنب من جوانب الشنطة. انا عندي بس 3 موجودين، في خيط رابع هجيبه زيادة او يعني هيكون خيط جديد هربط بيه.
هنا بخلي بالي ان الابرة بتكون تقيلة شوية ان هي تدخل في الخيط الجلد. الخيط سميك الى حد ما، فبكون حريصة وانا بخيط اطراف الخيوط. بالنسبة لأطراف الخيوط الموجودة جوه الشنطة، خلي بالي هنا يعني هو مش هيتضح قوي في التصوير، بس هو خيط واحد باخد معاه اكتر من خيط. يعني انا هنا خيطت مثلا خيطين مع بعض، بكمل بالخيط واخيط اطراف تانية لغاية لما الخيط ينتهي معايا. لما بينتهي بطلع ابرة بخيط جداد وبكمل خياطة للاطراف الخيوط المتبقية عندي. القص ده لسبب ان انا بكون محتاجة ان يكون الشنطة ناعمة من جوه، مفيش كلكعة، مفيش خيط زيادة. حافظ على ملمس الشنطة ان هو يكون لطيف. وطبعا اطراف الخيوط الطويلة الموجودة في الزوايا مش بقصها، بحتفظ بيها. دلوقتي وصلت لخطوة البطانة، ببدأ اقص البطانة زيادة كده حوالين الشنطة او حوالين البلاستيك، وبسيب مسافة حوالي من سنتي ونص لاتنين سنتي بعيد عن البلاستيك. بعد ما بقص القماش، باجي أبدأ ان انا اثبت القماش على البلاستيك زي ما هنشوف دلوقتي. دلوقتي انا انتهيت من القص، هبدأ اعدل البطانة، وبعدين هاجي اثبت البطانة. هستعمل هنا الدبابيس الخرايط، دبابيس بتاعة الجغرافيا، لقيتها يعني قوية في التثبيت. بس خلي بالي ان هي مش هتلمس الجلد، يعني انا هنا بعيدة خالص عن الجلد، ما تلمسهوش، هتلمس بس البطانة. هحتاج ان انا اثبت جنب واحد بس من الشنطة وجنبين اللي هما الكبار، وهبدأ اخيط من اول هنا. لما اجي اخيط هتني طرف القماش، وبعدين بجيب ابرة وخيط ملابس وابدأ اخيط. علشان اتني القماش لازم اقص الجوانب بحرص وبحذر، ما اقصش ازيد من اللازم. لو قصيت ازيد من اللازم البطانة هتبوظ واحتاج اقص واحدة من اول وجديد. فهنا بتني اطراف القماش وبعدين ببدأ اخيط كل جزء. هلاحظ حاجة بسيطة هنا في تركيب البطانة، لان انا ما عملتش غرز اصلا في الجوانب كلها، يعني غرزة في كل مربع موجود في الجوانب. فهتلاقي ان لما تيجي توصلي في الخياطة من الجوانب، هتلاقي ان انتي مش لاقيه اصلا خيط تخيطي عليه، فهتخيطي على الخيط اللي هو موجود في تاني صف في الجنب، سواء الجنب ده او الجنب ده او الجوانب التانية. يعني شايفه هنا دلوقتي انا بتني، هتبدأ بقى ايه تظهر الفراغات دي من هنا. طبعا بوسع مسافة وبقص زيادة علشان اعرف اتني الخيط. اللي بتكلم فيه هو فكرة ان هنا مفيش خيط اخيط عليه البطانة في اول صف، فبخيط على تاني صف وبيكون عندي فراغ. الفراغ ده هيساعدني بعد كده في الربط. يعني ما تقلقيش ان هنا جيت اخيط مش لاقيه خيط اصلا اخيط عليه والبطانة داخلة لجوه، لا، ما هو كل ده هيتقفل كويس بالخيط ومش هيبان ان في ان البطانة داخلة لجوه ولا حاجة. لا، كل دوت هيختفي بعد ربط الجوانب. يعني شايفة هنا في فراغ ازاي؟ الفراغ ده انا محتاجه له علشان اعرف اربط الشنطة بعد ما اخلص البطانة. بكمل الخياطة لغاية الاخر بنفس الطريقة. لما فكيت البطانة لقيت ان انا يعني طولت شوية البطانة، فبقص على قد ما انا محتاجة ان انا اتني علشان ما يكونش فيه زيادة في القماش. وارجع اكمل تاني اطراف القماش وبعدين بكمل خياطة. ميزة تثبيت البطانة هي ان البطانة هتتظبط ومش هتتحرك وانا بشتغل. يعني انتي لو ما ثبتيش البطانة من الاول هتلاقي البطانة بتتمشى، وهتلاقي ان كل جنب راح في حتة من البطانة والاجزاء مش مظبوطة خالص. فالطريقة ديت بتكون اسهل وافضل في التثبيت. وبكمل الخياطة لغاية لما بنتهي من كل اجزاء الشنطة. كملت البطانة، نلاحظ ان انا طلعت اطراف الخيوط اللي انا هحتاجها في الربط، والجزء دوت من البطانة انا ما خيطتهوش لان انا عندي اطراف خيوط محتاجة اخيطها تحت البطانة، والخيوط التلاتة دول انا هحتاج لهم في الربط.
خطوة الربط هتبدأ من جوه من الزاوية، ولاحظ هنا ان الخيوط الطويلة كلها قد بعضها. هسحب الخيط في اول مربع موجود في الزاوية تحت الخيط الطويل، ومن الناحية التانية بسحبه بنفس الطريقة. هربط كل مربعين مع بعض موجودين في الأطراف، بس هوصل لنقطة معينة هيحصل فيه اختلاف في طريقة الربط. فدلوقتي أنا في تاني مربع بربط المربعات مع بعضها، أو بربط الجوانب مع بعضها. لما بربط المربعات الموجودة في الأطراف أنا بشتغل تحت الخيط الطويل، فده بيتدارى بنسبة كبيرة. فبشتغل كل مربع مع المربع المقابل ليه او المواجه ليه، وكملي معايا لان في اختلاف هيحصل في الربط، فيا ريت تكملي معايا لغايه لما اوصل للنقطه دي. من اول هنا هدخل الابره في تاني مربع، شايفين من عند المربع ده، وبعدين بعد ما اسحب الابره هخليها تعدي من فوق الخيط، فوق الخيط الطويل هسحب الخيط. شايفين؟ يبقى انا عندي هنا سحبت الخيط منين وانا بربط؟ سحبته من تاني مربع موجود في الطرف، وببرم الخيط وبعدله. هاجي من الناحية التانية هلاقي برضو ان انا هنا عندي شايفين الخيط اللي هو بالعرض ده انا عايزة اكمله بنفس الطريقة، فهدخل الابرة في تاني مربع موجود في الطرف. طيب هل في ترتيب معين؟ لا، هو هقولك الترتيب بعد ما اشدها. يعني امتى انا اعمل كده، امتى اشتغل على مربعين، امتى مربع واحد، ده حسب ترتيب الغرز. هنا برضو عديته من فوق بالخيط وسحبت الخيط، يبقى عملت غرزة بالعرض كتكملة للغرز الموجودة بالعرض في الناحيتين. الغرزة دي كأنه هو خيط واحد مستمر معايا. شايفة الخيط العريض ده، الخيط اللي هو بالعرض، كأن مرة خيط ومرة مفيش، يعني كأنها غرز بتكمل، بس هتكمل في الجوانب. وده هيكون حسب الغرز اللي هتكون معاكي، ما هي ممكن ما تكونش بنفس الترتيب، ممكن انتي تعملي الغرز بترتيب مختلف. بس هي الفكرة في ايه؟ الفكرة ان انا كأني بربط الجوانب وبكمل صف من الغرز على الجوانب، بكمل صف من الغرز على الجوانب. يعني هنا مثلا انا دلوقتي بربط، بشتغل تحت ايه؟ تحت الخيط الطويل، بربط مربعين بس مع بعض اللي هما المربعات الموجودة في الاطراف. لما بوصل بقى عند تكملة الغرزة، لا انا بدخل الابرة عند تاني مربع مش اول مربع، زي ما هنشوف وزي ما وضحت في اول غرزة هيحصل ده، وهكرر ده مرة تانية. هبدأ دلوقتي ادخل الابرة من تاني مربع، وهيعدي من فوق الخيط، لان انا عايزاه يكمل الغرز، يكمل الصف ده من الغرز اللي هو الخط اللي بالعرض. كأني هعمل غرزة بالعرض، بس بدل ما اعملها على 3 مربعات، لا هي هتكمل الناحية التانية او الجنب التاني من الغرزة. يبقى الغرز في الجوانب هتبدو او هيبان شكلها ان هي معمولة على 5 مربعات بالطول و3 بالعرض، بس في الواقع ان هو مش هيكون 5، لان هي اصلا هتكون خيط طويل مسحوب مرة واحدة تحت الخيوط زي ما وضحت قبل كده، وهيبان ان هو غرزة مكتملة في الجوانب بتاخد نفس الصف. يعني انا هنا دلوقتي كأني بكمل صف من الغرز في الجوانب، واخد نفس شكل باقي الغرز. وزي ما قلت ان انت هتلاقي ان الترتيب ده هيختلف، يعني انت ممكن تشتغلي بترتيب مختلف، وفي نفس الشنطة نفسها هتلاقي الترتيب مختلف في كل جنب من الجوانب. اذا وانا بربط انا عينيا على صفوف الغرز اللي من الناحيتين. انا بعمل صف ثالث او بعمل صف موجود في الجنب بيكمل صفوف الغرز،
بحيث ان هو يديني الشكل ده واكمل بيه لغاية النهاية. لما الخيط بيخلص بجيب خيط جديد وبخيطهم مع بعض بإبرة وخيط. إبرة وخيط بتوع الملابس بخيطهم مع بعض بنفس اللون. وانا يعني محبتش اعمل دوت وانا بعمل الغرز، محبتش اخيط كل طرف خيط مع التاني. ممكن تكون الغرز مش متناسقة او شدة الخيط نفسها هتكون مش مظبوطة، فانا بس عملت خياطة اطراف الخيوط لما اشتغلت في الجوانب بس. بعد ما خيطت طرفين الخيط مع بعضهم هبدأ وارجع تاني اشتغل في ربط الجوانب مع بعضها، واعمل الغرز تحت الخيط الطويل، واربط الجوانب مع بعضها بنفس الترتيب. واخلي بالي من نقطة اكتمال الغرز، يعني انا هنا بكمل او كأني بكمل صف من الغرز في الجوانب بياخد نفس شكل الغرز من الناحيتين، او هو صف يعني اخير من الناحية دي ومن الناحية التانية. فبكمل الغرز بنفس الشكل لغاية لما اوصل لنهاية الصف. وصلت لغاية هنا لقيت ان انا محتاجة اكمل الصف بنفس الشكل من الناحية دي، فسحبت الخيط من تاني مربع موجود في الاطراف وبرمت الخيط، وباجي من الناحية التانية بشوف ترتيب الغرز عامل ازاي. فلو لقيت ان انا محتاجة اكمل الصف فبكمله بنفس الطريقة، بعدي الابرة من تاني مربع وبسحب الخيط. ومن هنا برضو نفس الفكرة، غرز مكتملة لغاية الجوانب، مفيش اي اختلاف، ده الفرق في الجوانب. هنا نسيت اعدي الخيط من مربعين اتنين، ونسيت اعديه من فوق الخيط، فده هصلحه مرة تانية. بس نلاحظ ان هنا المسافات زي بعضها بين الغرز الموجودة في اطراف البلاستيك، والجوانب كلهم ماشيين بنفس الترتيب وبنفس النمط اللي احنا بدأنا بيه. يبقى انا اخلي بالي من الفروق دي. هنا بصي دخل الخيط تحت الغرز اللي هي كانت فوق الجانش، دخل تحتيها في تاني مربع علشان اكمل الصف. هرجع هنا للأطراف البلاستيك، هلف الخيط على المربعات الموجودة في الأطراف البلاستيك وأبرم الخيط ويتعدي من تحت الخيط أو من تحت الغرز. لما أجي من الناحية التانية من أول هنا هدخل الإبرة تحت الغرزة بالشكل ده واسحب الخيط واروح معدياه من الناحية التانية، هعديه من جوه الشنطة. بكون حريصة على ان انا اسحب الخيط بلطف، ما اقطعش الخيط، واكون برماه مبروم كويس، واراعي ان انا ما يكونش فيه كلكعة للخيط، الخيط ما يتراكمش وما يكلكعش تحت الغرز. وبعد ما بخلص الغرزة دي، لان هي اصلا كان فيه غرزة موجودة في الاطراف البلاستيك، فهكمل لف الخيط على الاطراف في المربعات او في الفراغات الموجودة في اطراف البلاستيك.
برجع اكمل لصف الغرز الموجود في الاطراف، واخلي بالي من الغرزة او من المربع الموجود في الزاوية، بكون حريصة ان انا ما اقطعش البلاستيك، وبكمل تغطية البلاستيك بالكامل بالغرز في الاطراف كلها. بعد ما بخلص بقص اطراف الخيوط وبخيطها تحت البطانة، وبعدها برجع مرة تانية اخيط البطانة. لو في اي غرزة مش مظبوطة والخيط مش مشدود كويس بإبرة التنظيف، هرجع اظبط الخيوط مرة تانية، ودي حاجة ممكن تصلحيها في الاخر. دلوقتي انا بحدد مكان نص الشنطة بالظبط علشان اركب الجزء الاول من القفل المعدني، ولازم يكون في النص علشان الشنطة تقفل كويس، وبركبه. بضغط كويس علشان اثبت القفل المعدن. ممكن استعمل بنسة، ولو هستعمل بنسة بحط قماشة حوالين القفل علشان ما يتخربش. بعد كده بحدد مكان الجزء التاني من القفل، واتأكد ان الشنطة بتقفل مرتاحة، مفيش شد جامد للشنطة. بعد كده ببدأ ادخل الاطراف المعدن. اخلي بالي هنا ان انا مش هضغط على الخيط علشان ما يتقطعش، فبإبرة التنظيف هوسع مكان للقفل المعدن للأطراف المعادن ان هي تدخل جوه مرتاحة من غير ما يكون في اي شد للخيط، وعلشان ما يتقطعش معايا لازم ادخله بعيد عن الجلد نفسه، بعيد عن الخيط. بدخله في الفراغات اللي ممكن ادخل فيها الاطراف المعدن، وبعد كده بثبت الاطراف المعدن من جوه تحت البطانة وبتنيها تحت البطانة. بس بعمل كده لما اتأكد ان الشنطة بتقفل صح وان هي في مكانها المظبوط. كده قفلة الشنطة مظبوطة ومفيش اي خلل او مفيش اي انعواج، فبرجع هنا دلوقتي بايدي بثبت الاطراف المعدن، بتنيها تحت البطانة، وممكن برضو استعمل البنزة علشان ااكد عليها. كده انا خلصت الشنطة. هرجع بقى دلوقتي اخر حاجة واخر خطوة بالنسبة لي هي تركيب السلسلة المعدن، وده هيكون شكلها في النهاية. بكده انتهت شنطة النهاردة. اتمنى تكون عجبتكم، واتمنى انكم تنفذوا الموديل دوت، ولو عرفتوا تنفذوه او تعملوا اي موديل تاني موجود عندي على القناة ابعتولي الصور على انستجرام. بكون سعيدة جدا لما بلاقي حد بينفذ موديل او بيعمل الغرزة اتشرحت هنا. ولو عندكم اي سؤال او استفسار اكتبوه في التعليقات، وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة إن شاء الله.